السلام عليكم أعزائي المشاهدين. اليوم إن شاء الله غادي نشارك معكم سلسلة تبييض العنق والرقبة اللي عندهم كلف، اللي عندهم اسوداد، فيها 3 المراحل. عاوتاني غادي تعجبكم بزاف بزاف، وغترجعوا تكتبوا لي عليها بأنها وصفة رائعة وجبارة فعلا. كملوا لا فيديو معايا. اول مكون غادي نحتاجو بطاطس مسلوقه، تنقشروها وتنسلقوها، تنحتفظوا بالنشويات اللي فيها كيف ما تشوفوا في الصوره. تنحتاجو كركم مطحون، هو الخرقوم باللغه العربيه كركم مطحون. تنحتاجو خل تفاح، نحتاج قهوه سريعه الذوبان، ونحتاج الى جبنه اللي هو الفرماج. فطريقة تحضير سهلة جدا. هذه هي المرحلة الأولى، تقشير وتبييض. إلا ما متوفرش عندكم خل تفاح ممكن أي خل عادي عندكم. تنديروا البطاطا، تنضيفوا لها ملعقة من خل التفاح، ثم نضيف ملعقة كركم اللي هو الخرقوم. هذه العملية تساعد في التقشير وتبييض العنق المسود واليدين. بالنسبة لوصفة الرجلين هي الأقدم نخليها لكم في صندوق الوصف، حيت عاد خدمتها معكم في سلسلة رقم 3. المهم نضيف قهوة سريعة الذوبان وجبنة. بالنسبة لي أنا الجبنة هي الفرماج، ممكن كيري المربع، جبنة مربعة أو مثلثة، اي جبنه متوفره عندكم. بالنسبه لي انا درت غير شويه لان العنق ديالي ما كحلش بكل صراحه، ويدي ما كحلينش، ولكن اللي عنقو كحل يديرها. تنخلطوا المكونات في خلاط كهربائي، حصلنا على خليط متجانس، القوام ديالو ثقيل، ما خاصش تجي الوصفه جاريه او تجي معجنه، يعني القوام ديالو ثقيل عادي جدا. غادي نمروا لمرحله التطبيق. غادي نطبقها في عنقي باش تكون مصداقيه اكثر، وتشوفوا المكونات كيفاش ندهنوهم وشحال ديال الوقت تنخليوهم. بالنسبه لي انا بعض المرات ندير شي اكسسوارات هكا، ماشي ذهب ولا نقره، تيخليو لي لاطراس ديال الكحوله الا عرقيت، واخا نكون شارياهم مارك، يعني الا ما كانش ذهب ولا نقره الا عرق تيخليو لي شي خضوره ولا كحوله. عنقك مكلف، عاد ولدتي حامله، واخا حامله ممكن تستعملي الوصفه. العنق ديالك بنتك صغيره عنقها كحل، وجهك ما موحدش مع الرقبه ديالك، ممكن استعمالها. دابا درتها العنق ديالي هو الاول، عاد غادي نديرها ليدي، بقاو معايا. وهنا غادي نطبقوها كذلك على يدينا. يديك الا كانوا كحلين تطيبي الخبز بزاف في الفران تيسماروا ليك، يديك كحلين ما موحدينش مع الرقبه ديالك، مع الوجه ديالك، يعني ما موحدينش مع الجسم ديالك، ممكن تستعمليها. ديجا خدمت معكم طريقة يعني تنظيف الأرجل وترطيب الأقدام، وقلت لكم غادي نحط لكم من بعد وصفة اليدين. هذه هي وصفة اليدين، هذه هي المرحلة الأولى غير التقشير والتبييض. المهم بعد ما دهنا العنقنا ويدينا الرقبة والأيدي نخليهم نصف ساعة، وهنا دازت نصف ساعة. وهنا من المرات 30 دقيقة تنقوميو يدينا بهاد الطريقة هذه، يعني حتى تتنشف الوصفه. الخصائص ديال البطاطا راه معروفه، تتبيض، تتنقي قماش طبيعي، ما غادي يدير لك لا التهابات لا حتى شي حاجه. بالنسبه للمكونات اللي درنا رائعين جدا. بعد استعمالك هاد الوصفه هذه وتداوميها غادي تعطيك نتيجه. اصلا يعني من الطريقه الاولى راه غادي تلاحظي الفرق، ترطيب وتنعيم ان شاء الله. باقي جوج المراحل من اسهل المراحل، من اسهل الوصفات اللي تنبارطاجي معكم هما هادو. المهم تنقوميو يدينا مزيان مزيان. كان عندك شي سويداد، عندك شي قشره، شي كزيمه، شي حاجه في يديك مديرون جياك. هاد الطريقه هذه من اسهل الطرق واوفر المكونات اللي تقدري تستعمليهم غير من الدار. المساج ديال العنق مبدل على المساج ديال اليد باش ما يوقع لكمش ترهلات. تنديروا بهذه الطريقه، هذه طريقه دائريه. انا بقيت بزواقع عاد حيدتهم الحلقات، عاد حيدتهم من ودني. بهذه الطريقه دائريه تنطلعوا الفوق. علاش؟ لان هذوك الشريطات اصلا اللي تيوليو يطلعوا في تقدم السن ما خصناش نزيدوا نبقاو نرخيو فيهم باش ما ينزلوش. يعني طريقه القماش تكون واحد الطريقه دائريه وتنطلعوا الفوق، تنقوميو من الجناب تنطلعوا الفوق بهذه الطريقه باش ما ديريش ترهلات في العنق ديالك. هانتوما كما تتشوفوا قوميتو. الا عندكم
الكلف من الرقبة من اللور كذلك نفس الطريقة. شوفوا واش خرج. دابا غادي ندوزو المرحلة الثانية. فالمرحله الثانيه ديجا كنت بارطاجيتها معكم في تيك توك وجربوها قمر ديروا بيكربونات كذا كذا. المهم الحمد لله ملي تجربوا ترجعوا تكتبوا لي بيديكم. انا ما غاديش نغسل عنقي طبيعه الحال من المرحله الاولى، ما غاديش نديروا الماء، غادي نديروا هذه المرحله هذه هي تنظيف وتبييض العنق المسود والايدي المسوده غير بمكونات متواجده كذلك في الدار. اول حاجه غادي نستعملوا ملعقه كبيره من الصابون البلدي، ملعقه من بيكربونات الصودا، و عصرة حامض. الا ما متوفرش عندكم الصابون البلدي وكنتو يعني من دول عربيه ما عندكم الصابون البلدي او خارج ارض الوطن، ممكن استعمال صابون عادي تحكوه رقيق بزاف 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 وتخلطوه مع الوصفه. كما شفتوا الوصفه ما تفاعلاتش، يعني ما كاينش هذيك التشاش ولا شي حاجه لا تخافوا منها حيت استعملنا الصابون فيها. فالطريقه غنقوموا بتنظيف وتبييض العنق بطريقه دائريه كما تتشوفوا وبقشره الحامض، ما تنستعملوا لا كيس لا حتى شي حاجه. هاد الوصفه صراحه كنت ديجا عطيتها بوحديتها في التيك توك ونالت اعجاب بزاف النساء، بزاف العيالات اللي عندهم تكلفات، بنات اللي عندهم اسوداد في العنق ديالهم وجربوها وقالوا لي شكرا على الوصفه اللي عطيتيها لينا بالحامض، راه بيضات لينا الرقبه ديالنا. يعني واحد الوصفه اللي ناجحه 100%. تنقوموا بالتنظيف بهذه الطريقه، نفس الطريقه اللي درنا الرقبه غادي نديروها الايدي. غادي نطبقوها على يدينا كما قلت لكم. يدين ما تيتغسلوش من المرحله الاولى، ما تنقصوهمش بالماء. نيشان مني تنقوموا بتقشيرهم تنجيو نيشان تنقوموا بتنظيفهم وتبيضهم. الاظافر كل شيء، الا عندك شي سويدات في الاظافر، عندك شي مشكل في الاظافر، نفس الطريقه اللي تديريها ليديك غادي ديريها الضفران ديالك. وما نساوش خصائص الحامض والمكونات الاخرى رائعه في التبييض، واحد التبييض اللي سريع، واحد النتيجه اللي مذهله قدام عينيك. بين الصبعان بهاد الطريقه هذه. وانا غادي نمشيو نغسلو ونرجعو. كيف ما تتشوفوا انا غسلت، تنغسلو بلا صابون بلا حتى شي حاجه، تنغسلو بماء عادي وتنمسحو بفوطه قطنيه. تتغسلي العنق ديالك يديك. غادي ندوزو دابا المرحله 3 اللي هي مرحله الترطيب والتبييض. الثالثه والاخيره تترطب تتبيض تتلمع. المهم الا عندكم هاد الكريم هذا او اي كريم ممكن تستعملوه. المهم انا غادي نبارطاجي معكم هذا ديالي انا مصاوباه. اي كريم في الاخر تدهنوه، يعني الا عندك الكريم نيفيا، كريم الجليسيلين، شي كريم مرطب، شي لوشن ديالك تصاوبيه تدهنيه. يعني ديما موالفه تدهني قبل النوم ولا تدهنيه يعني نهار كامل وانتي تدهني ليديك. الا شقيتي ولا شغلتي ممكن تستعمليه. غادي نوريكم هذا اللي درتو لانه تيعطي واحد اللمعه وتيرطبو مصاوبه غير بوحديتي. بقاو معايا باش نوريكم الطريقه ديالو. فهاد الكريم كنت ديجا بارطاجيته هو في التيك توك ودرناه الاقدام، وكما قلت لكم ديروه ليدي الا كانوا خشنين ترونسبارو يعني تدهنيه ما تيبقاش يبان. فالمكونات كنت تناخذوا ملعقه كبيره من الفازلين الحامض او الورد المعطر، فازيت الورد او الحامض، وتناخذوا ملعقتين من بودره الاطفال مملوءه بزاف، وتناخذوا واحد المعلقه من الزيت ديال الجليسيلين او زيت جونسون بيبي او زيت اللوز. المهم شي زيت اللي مرطب. تنخلطوا المكونات تتوليو دهنوه. نخلطوا المكونات جيدا ونرطب بها الاقدام والايدي كل ليله. الى عجبكم الفيديو ما تنساونيش من لايك اشتراك. مع السلامه، فيديو جديد ان شاء الله ينال الاعجاب ديالكم.